وهلا صار وقت اني اشيلهم. شايفيلي على المنظر هاد؟ هي بدها وحدة الله يهنيها يا بي. وهلا صار الوقت لنقيم الجناحات. شايفين شلون؟ كيفكم يا احلى عالم؟ بهذا الفيديو رح نساوي اكلتين بفيديو واحد. خليكم معنا لنشوف شو ترتيب اكلتنا لليوم. اول شغله بدي اياها لنعمل البروستد والكريسبي، بدي جناحات بهالشكل هذا وشرحات فتايل بهالشكل هذا. طبعا المطاعم بيجوا بيقولوا يحطون في بهارات معينه لهون وبهارات معينه لهون، لا البهارات كلها بتجي وحده، بس هي المعلميه والقرشه انه يكون الزيت نظيف ويكون البهارات اللي عندنا ممتازه ويكون لكه الطحين عندنا وتعطيها حقها باللك. خليكم معنا لاخر الفيديو، خلينا نشوف شو ترتيبها شلون. اول شغله بدي احطها هي معلقه ماجي، وبدي احط لهم هلا فلفل اسود، بدي احط لهم هلا معلقه ملح ورشه زنجبيل، وبدي احط لهم هلا معلقه صغيره من الهيل الناعم، وهلا بدي احط لهم شويه صغيره من الخل، وهلا بدي انزل فوقهم بشويه زيت، وهلا بدي احركهم منيح. شايفين شلون احركهم بهالشكل هذا؟ وبدي اتركهم تقريبا لمدة ساعة ليختمروا، مو اكتر من هيك. ليش انا ما بدي اتركهم اكتر من هيك؟ لانه هدول حطيت لهم خل، والخل ما بينفع نتركه كتير مشان اللحم ما يفرط. هلا انا بدي اجيب طشت صغير، بدي اجهز اول شي هلا طحين، بحط فيه طحين عبي. شايفين شلون؟ هذا الزوز عم يعذبني. هلا بدي اجيب زبدية مشان بدي احضر الصوص. طبعا انا الصوص بسيط جدا، بدي احط هلا انا كريمة توم بهالشكل هذا. شايفين شلون؟ وبدي انزل هلا بصوص الباربيكيو. هي بدها وحدة الله يهنيها يا بيع. وهلا بدي احركهم دغري. شايفين شلون؟ هي يختلطوا معنا بشكل طلعوا مثل الكاكاو. نجي ندوق لقمة. والله شي طيب. هلا بدي اجيب زبدية بهالشكل هاد، وبدي انزل بيضة فوقهم، بدي انزل قدر كاسة مي فوقها، ورشة ملح فوقها، وبدي اخفقها. وهلا بعد ما خلصنا من تحريك البيض بدي اجيب هلا الطحينات. شايفين شلون بدنا نجهز؟ وهلا بدي اجيب قطعة اول شي كريسبي. شايفين شلون بدي انزل فيها بالطحين. طبعا هلا بدي اكبسها منيح. شايفين شلون؟ بعدين بدي انزل فيها بالبيض تطلع معي بهالشكل هاد. بعدين على الطحين كبسة ماكلة. شايفين شلون؟ بعدين بدي انزل فيها بالمقلاية مباشرة. طبعا لبين ما يستوي هلا الكريسبي معنا بدي لك هلا الجناحات، وبنفس العملية بس نكبسها. شايفين شلون منيح بهالشكل هاد. ننزل فيها بالبيض والمي، بعدين على الطحين دغري. شايفين شلون؟ وبدي احطها هيك لهون مع جنب. طبعا انا الزيت بدي يكون عندي مو حامي كتير، درجة حرارة متوسطة. شايفين شلون؟ عشان تطلع الكريسبي معنا مقرمشة ولا يحترق معنا الطحين ويطلع لونه خرافي وذهبي. طبعا خليكم معنا انتو لاخر الفيديو لنشوف النتيجة سوا. هلا صار وقت اني اشيلهم. شايفيلي على المنظر هاد؟ هي بدها وحدة الله يهنيها يا بي. هلا بناخذ الثانية. طبعا ما اكلوا وقت تقريبا يعني 5 دقايق واقل، لانه هي الفتايل بتيجي طرية كتير. شايفين شلون؟ اخذت معي قرشة ولون. شايفين شلون؟ هي بدها وحدة الله يهنيها يا ابي. هلا بدي انزل بالجناحات. هلا بدنا ننزل بالجناحات بهالشكل هذا. وهلا صار الوقت لنقيم الجناحات. شايفين شلون؟ بهالشكل هذا. شايفين شلون طلعوا؟ ولا نتركهم هيك شوي ليصفوا من الزيت. شايفين لي على المنظر هاد؟ هي بدها وحدة الله يهنيها يا بيع. شو هالكريسبي هذا مع تشكيلة البروستد؟ شايفين شلون؟ سامعين صوت القرشة؟ هي كله من قلبه مستوي 24. إذا حبيتونا من اللايك لا تنسونا. سلام حبايبي.